حياكم الله بريفيوهات بي سي دي، واليوم نرجع لكم بريفيوهاتنا عن كيبورد داكي. والآن معنا كيبورد داكي ميني 1. طبعا هذه ال1 ميني كيبورد فول ميكانيكال، سويتش ميكانيكال. طبعا تختلف السويتشات، متوفرة الأحمر والأزرق أيضا والبني. طبعا احنا رجعنا تكلمنا عنها لانه في كثير من المتابعين اللي طلبوا ان نرجع نشرح عنها. طبعا بناء على طلب المتابعين. طبعا الكيبورد هاي تعتبر من افضل الكيبوردات الجيمنج في العالم. طبعا متوفرة عندنا في بي سي دي في الموقع وفي المعرض باسعار ممتازة جدا، وعليها خصومات طيبة في المعرض وفي الموقع ايضا. الكيبورد زي ما احنا شايفين باكثر من مقاس، معنا الحين مقاس 60%. الكيبورد تايب سي توصيل، معها الكيبل الخاص فيه، بالاضافة لازرار البروجرام اللي موجودة في اسفل الكيبورد. تقدر تغير السويتشات، بعض الكيبوردات ياتي معها سويتشاتها ايضا، بالاضافة الى تغيير القواعد كاملة. هذا الكيبورد